الدقيق فيه الكرتون، هذه هي الهضرة اللي كدور هاد الايام، ولكن واش بصح ولا لا؟ الاغلبية ديال الناس خلعاتهم ولاو شاكين واش فعلا كناكلوا الكرتون. في هذا الفيديو بحول الله غادي نحاول ندير معكم مجموعة من les marques المغربية اللي كاينه في الاسواق. غادي نشوفوا يعني انواع اللي مزيانين وكناخذوهم وبالنا هاني. ما تنساوش واحد j'aime la vidéo، ال partage باش تعم الفائده، واللي مازال ما اشترك يشترك ويضغط على الجرس باش دائما يوصلوا كل جديد. وعلى بركة الله غنبداو بهاد la marque الاولى. هذه marque مغربيه، هذا اللي قدامنا الدقيق ديال الفينو، دقيق القمح الصلب اللين، كيبقى احسن اختيار مقارنة بالدقيق الابيض. نقطة زوينة بزاف، 84 نقطة زوينه. البروتينات واحد النسبة اللي عاليه، 9 غرام على كل 100 غرام، حاجة اللي مزيانه. غندوزو لهاد la marque اخرى راها كتبان قدامكم. هذا دقيق عادي، ماشي هذا ماشي فينو، دقيق ابيض عادي. نقطو هي هذه 84، هو نقطة اللي مزيانه، ما فيه حتى شي حاجه، ممكن كذلك نستعملوه. غنشوفوا من نفس la marque هذا، ولكن هذا complet، دقيق كامل، وهذا كيبقى احسن اختيار. الدقيق الكامل احسن 100 مرة من الدقيق الابيض. كتبقى فيه النخاله ديالته كننتفعوا بها. نقطة كما كتشوفوا جد جيده، excellente، علاميه، نقطة زوينة بزاف كذلك، ما فيش حتى مادة حافظه. وهذا اللي زوين فيه les fibres، الالياف كاينين حيتاش النخاله باقية فيه، وكذلك البروتين راها نسبه عالية مقارنة بالاول فقط 9 غرام، هذا فيه 15 غرام على كل 100 غرام ديال هذا ديال البروتينات، حاجة اللي مزيانه ممكن كذلك ناخذوه. غنوريكم هادو الحجم الصغير، راه ممكن يعني فيهم الحجم الكبير. غنبداو بهذا. هذا صراحة الاختيار زوين زوين بزاف. هذا واحد الدقيق اللي فيه خليط من الحبوب، في واحد التخليطه من الحبوب، فيه القمح، الذره، يعني مخلطين فيه الشعير، يعني زوين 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 بزاف. التنقيط ديالو 51 على 100، زوين. البروتينات فيه واحد النسبة اللي عاليه، 13 غرام على كل 100 غرام. les fibres كذلك في واحد النسبة اللي عالية بزاف ديال les fibres. وغنشوفوا الثاني من نفس la marque، هذا زوين، هذا complet كما كتشوفوا معايا. غادي نسكانيو الكود ديالو. حتى هذا نقطة راها جد جد جيده، 90 على 100، هذا اكثر من الاول. هذا 90 على 100، زوين بزاف، البروتينات عاليين. شوفوا الكمية تاع les fibres في هذا، 10.5 غرام على كل 100 غرام، حاجة اللي مزيانه. الحاجة اللي غتبان لكم ان السكر كيتافيش لي بعض المرات في المنتج، حاجة عاديه، راه اصلا الدقيق كله عبارة على يعني نشويات، عبارة على نشا، النشا عبارة على سكر معقد، وبعد ما كتهضم بطبيعة الحال كتحول سكريات بسيطه. بالنسبة لهذا النوع، لهاد la marque، دابا عاد شفنا هذا واحد النوع اخر فيها، حتى نقطة جد جيده، 72 على 100، نقطة اللي زوينة بزاف. وغنشوفوا الثاني، هذا bio، هذا bio ونقطة زوينة بزاف كما غتشوفوا، 100 على 100، ما فيه حتى شي خطا، كلشي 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 فيه هو هذاك. هذا كيبقى احسن اختيار، واخا الثمن تاعو شوية مرتفع على الاخر، ولكن حتى حاجة ما كتغلاش على صحتنا. المهم اللي بغى هكا دقيق يكون bio زوين ياخذ هاد la marque، راها زوينة بزاف. كاينه عاوتاني هذه ماشي marque مغربيه، هذا مستورد ولكن زوين تا نقطو زوينة كما قلت لكم. انا اختاريت لكم هان يعني النوعيات اللي هما مزيانين. نقطو كما كتشوفوا هي هذه، حتى هو بحال هذاك تقريبا، 90 على 100، جد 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 جيدة النقطه، ممكن نستعملوه وبالنا هاني. كما كتشوفوا هادو هما الاختيارات الدقيق اللي حاولت نجمع لكم، اللي كلهم نقاطهم زوينه. كنتمنى انكم استفدتوا من la vidéo. ما تنساوش واحد j'aime وال partage باش تعم الفائده. وكما كنقول لكم دائما، اللي بغى شي produit يخليه في التعليق، راه كنحاول قدر المستطاع انني نلبي طلباتكم.